السلام عليكم البنات، السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة ام جنات. كنتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. اليوم جيتكم بواحد الطويجين، صراحة انا شخصيا تيحمقني كنلقى ناكلو كل نهار، اللي هو السفرجل. البنات، السفرجل وما ادراك ما السفرجل. غادي نديرو السفرجل باللحم ديال البقري، صراحة كيجي خطير وكيجي يا سلام معلك، ما نقولش لكم. المهم عندنا هنايا اللحم كيبقى على حسب افراد الاسره. عندي هنا واحد البصيله انايا شلطتها رقيقه، وواحد الفصيص ديال الثومه حتى هو غادي نقطعو. بالنسبة للعطريه عندي هنايا بزار، سكينجبير، الخرقوم والزيت والملحه. المهم التوابل راها معروفة البنات. غادي نحطو الطويجين حتى يتشحر مزيان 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 ويقرب يدخل فيه الطياب، وغادي ندوزو باش نقيو هاد السفرجل. هاد الشعرات اللي كتشوفوا البنات فيه انا كنحكم بالشيته ديال التسبان، يعني الشيته اللي كنحكو بها السراول ديال الجين، كنحك فيها هاد الشعرات هادو وكنغسلهم، عاد كنقي السفرجل، صراحة كيخرجوا يا سلام. المهم غادي تشوفوا معايا الطريقة ان شاء الله. غادي نديرو الطويجين ديالنا يتشحر فوق البوطه، وغادي نرجعو نغسلو هذا ونقيوه باش نحطوه يتفور باش نعسلوه مع اللحيمه ديالنا، وغادي نتلاقاو البنات. البنات هنا بعد ما حطيت الطويجين ديالي كيطيب، زدنا العجينة وما ادراك من العجينة وخبز الدار. البنات والله العظيم ما كاينش محسن من خبز الدار ونعم صراحة، والاكثر الا كان هكا بالقمح الكامل. المهم عندي انا البنات هنايا القمح الكامل، درت ليه شوية الخميره، غندير ليه شوية الملحة. انا الملحة البنات كنخليها حتى كدور واحد جوج درات ولا ثلاثة باش الملحة ما كتهرش الخميره. غادي نديرو العجانه تعجن الخبيز ميها دافيه، وغادي نتلاقاو البنات. كيف ما شفتوا ها هو الطاجين ديالي، الحمى هي بدات يدخلها الطياب، تقلى مزيان، ها هو كتشوفوا داك ديك البصيله. السفرجل راه كيتفور، غادي يتفور وغادي نعدو فوق الطاجين باش يكمل الطياب. بالنسبة للعجينه ديالي حتى هي خمرات، انا غنقرص العجينة دابا. شوفوا خمرات ما شاء الله، غنقرص العجينة ونتلاقاو البنات باش تخمر عاود نطيبوها وحنا ensemble. عاوتاني. البنات هاد الطويجين ديالنا بعد ما فورت السفرجل انا استفتو هكا على الطاجين، وزدت عليه واحد شوية ديال البرقوق في الوسط حتى الحلاوة كعافين، مالح حلو كيجي زوين. صافي غادي نخليوه يطيب وغادي نشوفوه في الشكل النهائي. البنات ها نتوما انا طيبت الخبيزات ديالي، شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيجي الخبز يا سلام. شوفوا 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 كيتحمر كامل ديال القمحه، معروف انه كيجي زوين. المهم البنات غادي يطيب الطاجين، غادي نشوفوا كلشي في الشكل النهائي، الخبز والطاجين والزعلوك مردوم. هاد المرة ان شاء الله غادي نشاركو معكم حتى هو. البنات ها هو الطاجين ديالي طاب كيف ما كتشوفوا. شوفوا البنات صراحة احسن اكله عندي انا هو هاد السفرجل هذا، كيحمقني. زينته هنا بشوية ديال الزنجان، حمرته في المقيله. هنا درت الزعلوك المردوم. شي نهار البنات ان شاء الله نشاركو معكم، غير ما بغيتش يجيني الفيديو طويل. هنا فلفلات حارين، هنا الخبيز ديالي كيف ما شفتوا. شوفوا الخبز البنات كيجي يا سلام. شوفوا الله يعطي الصحة للماكينه وصافي. يلا ها البنات كنتمنى يكون هنا وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. ما تنساونيش بال like والاشتراك، واللي كيشوف اول مرة القناة ديالي ما تبخلوش عليا ب les commentaires و like ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. والبنات اللي معايا من قدام كنشكركم بزاف البنات على الدعم ديالكم، الله يخليكم عليا البنات. دمتم في حفظ الله.